لدرجة راهي تشعل. انا هذه ما كنتش كنت مسكمتها، كنت هكذا دايرتها. شوفوا الكيسان تخرجهم يبرقوا. نشوفوا الطباصه ثاني، الله يبارك. شوفوا كل حاجة تخرجها تشعل. انا صراحة ندير فيها كلش، نخلي الباب هكذا مفتوح على جال، ودرك نشف منا الباب، نخاف ما يتصداليش، نخليه هكا مفتوح. وغدوه صباح ان شاء الله نخمل الماعن في بلايصهم، وثاني نلقاهم ناشفين، قطرة تاع ما كاش فيهم. كنصيحه نخلو الباب تاع la vaisselle مفتوح على جال قلنا باه الماعن ينشفوا، وثاني la vaisselle تنشف والسلال تاعها ما يتصداوناش. وشوفوا ما شاء الله في هذا ال LED لهنا، هاي ليك فيها الضوء، قلت لكم الله يبارك. راهي اللي ما شراتهاش راهي مراطيه. انا عندي هذه la vaisselle خير من خاتم في صبعي ولا سلسلة في عنقي. صراحة نخير الراحة تاعي. يا جنة يا جنة، لا لا مامي، لا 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 بنتي، ما غادي سخونين بلاكي تمسيهم. وصلنا لنهاية الفيديو، بقى لي نقول لكم غير بقاو على خير، تهلاو في رواحتكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. العقوبة لكل وحده راهي متمنيه ديرها في دارها. هيا السلام عليكم، تهلاو في رواحتكم.